احنا لغايه دلوقتي اللي اتكلمنا عليه هو التراديشنال واي اوف دوينج كونفوليوشن، وده اللي احنا بنسميه الفول كونفوليوشن. في الفول كونفوليوشن الاوتبوت بيبقى اكبر من سايز الفلتر والسيجنال، لان احنا بنقول ايه الاوتبوت هو عباره عن n بلس m ماينس 1 لو سايز الفلتر n وسايز السيجنال m فور اكزامبل. بنعمله ازاي؟ زي ما قلنا بنبتدي نسلايد وبنعمل بادنج لسيجنال منهم في حاله انه الاوفرلاب ما بين السيجنال التو فلترز او الفلتر والسيجنال مش كامل. البادنج ده هو اللي بيسبب ان الاوتبوت سيجنال تبقى اكبر. في other two types of convolutions بنستخدمهم اكتر كمان من الفول كونفوليوشن في حاله النيورال نتوركس. او تاني تايب هو السيم كونفوليوشن. السيم كونفوليوشن بيبقى السايز بتاع الاوتبوت بيساوي سايز السيجنال. لو قلنا السيجنال اسمها اف والفلتر اسمه جي، فاحنا بنبقى عايزين انه سايز الاوتبوت ايكوال للسايز بتاع الانبوت سيجنال. عشان نعمل كده بنعمل بادنج في الانبوت سيجنال، بس بنبتدي الكونفوليوشن اوبريشن من ساعه ما الاوفرلاب يحصل بنص السايز بتاع الفلتر اللي اسمه جي. يعني مثلا لو جي ده السايز بتاعها ان في ان، فاول ما الاوفرلاب يجي ان على 2 وان على 2 نبتدي نابلاي الكونفوليوشن. والبادنج هنا بنعمله بالسايز اللي هو ان على 2. النتيجه انه الاوتبوت سيجنال هتبقى ان في ان بالظبط زي الانبوت سيجنال. طيب في الثيرد تايب هو الفاليد كونفوليوشن. الفاليد كونفوليوشن بيبقى الاوتبوت سايز اصغر من الانبوت سيجنال واكبر من الفلتر. وده بيحصل ازاي؟ بيحصل ان احنا ما بنبتديش الكونفوليوشن اوبريشن الا لما يكون في فول اوفرلاب ما بين السيجنال والفلتر، يعني ما بنعملش اي بادنج. فاول ما السلايدنج بتاع الفلتر اللي اسمه جي ينطبق كله على سام باتش من الانبوت سيجنال او الصوره مثلا، بنبتدي نعمل كونفوليوشن. لو في اي نون اوفرلاب الكونفوليوشن اوتبوت ما بناخدوش في اعتبارنا خالص. هنا السايز بتاع الاوتبوت بيبقى اصغر وبيبقى بيساوي ان ماينس ام بلس 1. في الاول كانت ان بلس ام ماينس 1، فبالتالي الاوتبوت اكبر. هنا ان ماينس ام بلس 1، فبالتالي الاوتبوت اصغر. دي ليها احتياجات ودي ليها احتياجات. however احنا في الغالب بنستخدم السيم او الفاليد كونفوليوشن، ما بنستخدمش قوي الفول كونفوليوشن في حاله الكمبيوتر فيجن وفي الديب ليرنينج.